واحفظنا من شر بريته واحفظنا تقصيرنا وبحق نبي وبحق أزواجنا وبحق والدنا وارض جميع المسلمين وبارك لنا في أقواتنا وساعاتنا وانظرنا وعليكم من ذل المعصيات إلى الإجتاع ومن حدث الصيام إلى عوض المعالي ومن كل حالة دانية إلى كل حالة مرضية واشفي أمراضنا وصح أعراضنا وطل أعمالنا مع لطف وعافية وسن سابقتنا وسن خاتمتنا وعلى كل منايا وحبيبنا النبي محمد رسول الله النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Fikir ya. Alhamdulillah, masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ashraf badrin fil kauni ashraf. Ya Rabbi محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أهل الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توفق. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثل في التوراة ومثل في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله تعالى نجد وعظم شانه خلق الخلق لحكمه وطوى عليها علمه وبسط له من فائض المنة ما بربه في أقدار الجسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبده رحمه تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعثرت بوجودها كما في الوجود وطرت البلدان والوالد بتراث التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
في بعشر من إشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويها للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرب الأكلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظه من سير أشراف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه. وبكي الراية في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الهدرة الكريمة والعيج تشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلى الله عليه. وقد آن للقلم أن يخط ما حركته فيه العنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن شمائل. وهنا حسنا نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار، ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في هدائكه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة صلى الله عليه. ونور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم صلى الله عليه. وقد أخرج عبد الرزاق بسناده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره صلى الله عليه. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث صلى الله عليه. وقد تعددت روايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من جاءت من البرية بكمال الخصوصية صلى الله عليه. واستودع هذا النور المبين أسلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم صلى الله عليه، حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم صلى الله عليه، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها، فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها صلى الله عليه وسلم. حملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا إلى الله عليه، حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم شهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصبيب. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله
اللهم صل وسلم وبارك عليه ومنذ علق به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يشبه ويمشي في سرور وابتهاج صلى الله عليه بكل زور إشراق هذا السراج والعيون متسوبة إلى مروده متسوقة إلى انتقاد جواهر كنوز صلى الله عليه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح عبارة مؤمنة بكمال البشارة وما من حمل حملت بذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه ولم تزل الأرض والسماوات متلمحة بإذن البراهيم ملاقاة أشرف البريات وبروز من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنزله في البطون والظهور صلى الله عليه وأظهر الله بالوجود بهجة التكريم وبث بالعالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم بفروض هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على نبينا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه فحين كربا ونوده هذا الحبيب علانت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترهيب صلى الله عليه أمطار الجود إلهي أهل الوجود تسد وألسنة الملائكة بتبشير العالمين تعيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كنا هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الزهور نورا فاق كل النور صلى الله عليه وأنزل الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خوائز الأمة أن يحضر عند وجهه أمة تأنيسا لجنبها المسعود ومشاركة لها بهذا سمات الممدود صلى الله عليه هذا بطبق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضور وجود هذا المولود فانفلق الصبح الكمال من النور عن عمود وبرز لها من المحمود مرسل الله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله
جمالا قد تجلى بالمشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك صلوات أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى حمد ولأهل الكون أنس وسرور بشرى بسعد مستمر ليس ينفع الله حيث أوتينا أطال جمع صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي الله يا جل الأعداء والوزير صلى الله عليك يا نبي ولنا البوش ربي
جمال صل يا ربي على النبي الحق العمينا المجفى بالقيامة بالحلائق أجمعين ولربي كل حمد جل اذهبنا بوجود مصطفى الهادي محمد صل يا ربي على النبي الحق العمينا المجفى بالقيامة الحلائق ألف صلى الله على زين الوجود من سكن طيبة وخير بك روحي ألف صلى الله على زين الوجود من سكن طيبة وخير بك روحي يا رسول الله أهلا يا أهلا بك إنا بك نسأل بك نسأل الفضل الله على دين الوجود من سكن طيبا وهي الله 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 لولا النبي ما شعيب الله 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 بمكة والمدينة الله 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 على النبي والشعيب الله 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 ببركة والمدينة الله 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 وبجاهي يا إلهي الله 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 جد وبلغ كل مقصد الله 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 على النبي والشعيب الله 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 ببركة والمدينة يا الله اغفر لي ذنوبي وادخل الجنة بلالي يا الله يا الله اغفر لي ذنوبي واجعل الجنة بلالي يا الله واهدينا نهج سبيلي كي به نسعد ونرشد يا الله يا الله اغفر لي ذنوبي واجعل
ربي بلغنا بجاهه في جواره خير مقعد وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد يا تواب طب علينا يا تواب طب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا وسلام مستمر كل حين يتجدد تغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطا صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم صلوا على محمد. Pembacaan Wahina Barazah dimintakan kepada Al-Habib Umar bin Abdurrahman Assegaf. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi وحين برز صلى الله عليه وسلم بطن أمه ورز رافع الطرف إلى السماء مؤميا بذلك رفع إلى أنه شرف على مجده وسماء وكان وقت مولد السيد الكونين من شهر ربيع الأول من الأيام يوم الاثنين وموضع بلاده وقربه بالحرمين وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكتوما عصره تولت ذلك لشرف عند الله أيدي القدرة ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أم الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فسهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك فقالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض كسوس الروم قالت ثم ألبست ووجعت فلم أنشب وأن غشيتني ظلمة ورعب وقشعريرات عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عاود رعب وظلمة وقشعريرات عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق قالت فلم يدل الحديث مني على بال حتى أتى الله
وكنت من أول الناس إسلاما وكم تجمعت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفي عند مولى وأن عين عنايتي في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللبط المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعناني. وقد انبسط القلم في تدبين ما أفاده العلم من وقاء مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عينة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. استغفر الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظم الفكر من دراي الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي بتوجهات الخالصات والصلات الموصولة.
اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة، وعلى باب عزته تحط الرحال وتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي أمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر، قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك، سيد القولين وأشرف الثقلين، العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جعل هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بالشرف مقامه العظيم، أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصول وجايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولأهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تهرمنا، وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمن بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره، وهم بركته وشرف وجهة أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهاد، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة مانا وصورة، واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واقض شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، في حرز المكين من الذنوب، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، فإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. صل وسلم على هذا الحبيب المحبوب من أجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسب، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام آمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد، ربنا محمد، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا سبحانك اللهم تحية بها سلام، الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Setelah sama-sama kita ikuti pembacaan Mulih Simtud Dura Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Untuk acara selanjutnya
yaitu Mau'izatul Hasanah, yang pada kesempatan kali ini akan disampaikan oleh Fadilatul Ustaz Muhammad Alawi bin Abuya Sayyid Umar Abdul Aziz bin Abdul Rahman bin Syahab alaihi falyatafaddal mashkura. Sallu ala Rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Al-mukarramun wal muhtaramun, habaibun al-kiram, Abuya Al-Habib Umar Abdul Aziz bin Abdul Rahman bin Syahab, guru kita Al-Habib Muhsin bin Abdullah Al-Habsyi, orang tua kita Al-Habib Ali bin Abdullah Al-Bin Hamid, asatid yang hadir di sini, guru kita Ustaz Syukri bin Syahab, Ustaz Abdullah Bahsin, Ustaz Husaini Al-Kab, Ustaz Harun Zamzam, Ustaz Alwi Isa Segab, dan lain-lain. Alladzina la azkur asma'ahum walakin la angkus mahabbati wa ta'zimi lahum. Dan para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di zaman sahabat terkenal ada 4 orang Abdullah. Setelah Nabi meninggal, ada sahabat-sahabat yang alim, yang faqih, yang namanya Abdullah semua. Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar bin Khattab, Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Zubair bin Awam. Jadi mereka dikenal dengan nama Abadilah Sab'ah, Abadilah Arba, Abadilah Arba, Abdillah yang 4. Jikalau ada satu kasus hukum syariat yang tidak ketemu jawabannya, dicari rujukannya kepada Abdillah yang 4 ini. Dan kalau sudah Abdillah yang 4 ini memberikan jawaban, maka hukum itu dikatakan selesai. Ketok palu. Di Hadramaut juga di zaman itu, di satu zaman sampai hari ini, banyak sekali wali-wali Allah, banyak sekali ulama, banyak sekali fuqaha. Namun di satu zaman ada yang namanya Abdullah 7 orang. 7 orang ulama ahli fikih namanya Abdullah semua. Maka dikenallah dengan nama Abadilah Sab'ah. Di antaranya Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, Al-Habib Abdullah Al-Aidid, Abdullah bin Syihabuddin, Abdullah bin Faqih, Abdullah bin Yahya, Syekh Abdullah bin Sa'ad Sumair, Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Hari Selasa ini, sebelum kesini mendengarkan para santri membaca Hadrah Basaudan yang disusun atau yang dipopulerkan oleh yang mulia Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Beliau adalah seorang ulama yang luar biasa, yang keilmuannya, kesolehannya, keistiqomahannya diakui di zamannya, termasuk 7 orang Abdullah tadi. Dia dengan murid-muridnya mengajar, ya. Dan dia selalu berpesan kepada murid dan santrinya, kalau ada tamu tolong kalian hormati, dilayani, ditata sendalnya, dijamu, maunya apa, dilurui kalau ada tamu yang berkunjung ke tempat kita. Namun apabila tamu tersebut adalah min ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jangan kalian yang melayani tapi aku yang melayani. Pesan daripada Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan. Sehingga suatu hari datanglah seorang daripada minas sadah, daripada ahlul bait, yang kepengen ngetes sampai di mana kecintaan Abdullah Basaudan kepada zuriatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia datang, Syekh Abdullah Basaudan tahu ini seorang zuriat Rasulullah, disambut, dimuliakan, ditaruh di biliknya, dijamu makanannya, dipejeti, padahal ini Abadilah As-Sab'ah, 7 Abdullah yang alim ini mijiti seorang yang biasa-biasa saja, namun dia seorang zuriat Rasulullah, dipijiti. Ketika dipijiti, Sayyid ini berkata, kuda saya lebih capek, himar saya lebih capek. Kalau mau yang dipijit jangan saya, himar saya antum pijit. Tanpa bertanya lagi, Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan langsung keluar memijiti kuda daripada Sayyid tersebut. Ulama besar memijiti kudanya daripada seorang tamu Sayyid ini. Akhirnya dia capek,
istirahat, tidur, kemudian berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Wahai Abdullah bin Ahmad Basaudan, terima kasih telah menghormati anak punya cucu. Ente mau apa? Apa yang hajat kamu? Punya hajat apa wahai Abdullah? Ya Rasulullah, aku tak kata hajat macam-macam, kecuali aku ingin selalu berjumpa denganmu setiap saat, yaqdatan, bukan dalam mimpi. Jumpa langsung tatap mata, bukan mimpi. Dan ini bin babil karomah. Apa kata Rasulullah? Qabul. Dan ketika itu Syekh Abdullah terbangun dari tidurnya dan melihat Nabi Muhammad ada di hadapan beliau. Berkat mahabbahnya kepada zuriatul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada redaksi yang lain yang mengatakan setelah itu dia berterima kasih kepada tamu ini. Wahai Habib, terima kasih, berkat antum saya berjumpa dengan jin antum dalam mimpi, bukan dalam mimpi lagi malah. Dan kemudian Sayyid ini bertobat dan menjadi orang yang baik. Padahal dulunya bandel katanya. Yang lebih hebat lagi, dalam suatu perjalanan haji, jadi di Mekah pada saat itu di zaman beliau ada seorang wali Allah yang punya karomah, yang mana dia bisa mengenal tamu yang datang. Tamu ini zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bisa mengenal dari baunya. Aroma Rasulullah tercium nampak dari seseorang yang datang. Tak pernah ketemu tamu entah datang dari mana, namun jika aroma yang diciumnya adalah aroma Rasulullah, dia tahu. Seorang wali Allah. Suatu hari ketika Syekh Abdullah bin Ahmad Basaudan bertamu, orang ini kebingungan. Ini Sayyid atau bukan? Tegak duduk. Kalau bahasa kita tuh sensornya agak macet. Kalau ada yang kemarin Covid itu kan ya. Ini Sayyid atau bukan ya? Tegak duduk. Akhirnya tidak kuat. Dipanggilnya. Sini, kemari. Ditanya, kamu siapa? Saya Abdullah bin Ahmad Basaudan. Kamu zuriat Rasul? Bukan. Namun saya adalah pecintanya zuriat Rasulullah. Saya pecinta, saya pelayan mereka, saya pembantu mereka. Kata Syekh Abdullah Basaudan, betul yang kau akui, bukan sekedar gombal, bukan cuma akuan di mulut saja yang kau akui, sebab dalam badanmu juga ada wanginya, aromanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kau mengaku pecintanya, pengabdi kepada zuriatnya, akuanmu adalah akuan yang sejati, bukan gombal. Lebih dari hebat itu lagi, namanya Abdullah bin Mubarak, lebih hebat lagi. Ini sampai tidak jadi haji gara-gara nyingok seorang janda syarifah yang lagi nyabuti bulu bangkai. Di kitab-kitab banyak ceritain. Abdullah bin Mubarak dalam perjalanan haji dengan rombongannya, dia nyingok seorang ibu-ibu yang nyabuti bulu binatang. Binatang ini bangkai, tidak disembelih, mati macam itu, dicabut bulunya. Tanya, wahai ibu, ini mau diapakan? Mau dimakan? Ini kan najis, ini bangkai, ini maitah, hadza haram, tidak halal. Ibu itu menjawab, haram bagi kamu, halal bagi saya. Saya sudah terpaksa makan ini. Saya janda, anak-anak di rumah banyak perempuan yatim. Bagi saya ini tidak haram. Saya tidak kata apa-apa. Siapa engkau, wahai ibu? Dijawab, saya fulanah binti fulan bin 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 Fatimah Zahra bin Ali bin Abi Thalib, Fatimah Zahra binti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ini seorang syarifah, nasabnya bersambung pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung dia berpikir panjang, kalau saya pergi ibadah haji, berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang aku ucapkan di hadapan makamnya Rasulullah, sedangkan di sini ada seorang cucunya yang aku diamkan, aku terlantarkan, sedangkan aku memiliki perbekalan yang banyak. Aku berziarah menuju datonya, sedangkan cucunya aku diamkan di sini makan bangkai. Aku, bu, ambillah ini, wahai syarifah, ambil semua bekal ini, kendaraan, makanan, semuanya, ambil semua. Bisa lagi balik ke rumah sampai musim haji selesai, sahabat-sahabatnya datang, baru balik haji. Diucapkannya sama Abdullah bin Mubarak, datang silaturahmi ke orang-orang